دولة داخل الدولة وسلطة داخل الكرملين. بوتين ليس وحيداً، ورجالاته يحركون ويحللون ويوضحون له الموقف. فبراير من العام 2022 أطلق بوتين الحرب الروسية الأوكرانية رسمياً، وظهر في مشهد مع قادته الأمنيين، وكأنه اتخذ قرار الحرب وحيداً دون أن يسمع رأي أحد منهم. لكن الصورة التي أظهرها بوتين ليست الواقع تماماً. نخبة روسيا تساعد بوتين، ضباط وقادة مخابرات ومن صفوة جهاز KGB السوفيتي يحيطون بفلاديمير بوتين داخل الكرملين. وفي هذا التقرير سنعرفك على رجال بوتين الأوفياء. منذ انهيار الاتحاد السوفيتي في تسعينيات القرن الماضي وقيام الاتحاد الروسي، ارتبطت كل القرارات الخاصة بالسياسة الداخلية والخارجية للبلاد باجتماعات مجلس الأمن القومي، والذي يتم فيه اتخاذ كل القرارات الحاسمة. المجلس الذي يتألف من 30 عضواً يمكن القول إن بوتين يفرض سطوته عليه، وذلك بفضل أصدقائه القدامى وأصدقائه الأوفياء. 5 رجال داخل المجلس يشكلون ما يسمى بمجموعة سيلوفيكي. 5 هم من نخبة القادة الأمنيين والعسكريين في روسيا. 3 منهم خدموا رفقة بوتين في سبعينيات القرن الماضي، و2 كانوا الجوكر في دائرة بوتين. فمن هم رجال بوتين الأوفياء في الكرملين؟ نيكولاي الصقر، مستشار بوتين للأمن القومي بعيداً عن أضواء الإعلام ورئيس مجلس الأمن الروسي، هو نيكولاي باتروشيف، ضابط مخابرات محترف ورفيق بوتين الوفي منذ سبعينيات القرن الماضي، حيث خدم الرجلان معا في جهاز KGB السوفيتي وتحديدا في لينينغراد. ومن بعد سقوط الاتحاد أكمل نيكولاي مسيرته رفقة بوتين، فقد خلفه بمنصة رئيس جهاز الأمن الفيدرالي عام 1999، ثم عين رئيسا لمجلس الأمن عام 2008. يعتبر نيكولاي من أكثر القادة في موسكو الذين يتفقون تماما مع بوتين، حيث يعتبر أن القوى الغربية تسعى لتدمير روسيا، كما يتفق أن الحل في أوكرانيا هو الحرب وليس غيرها. وتقول التقارير الغربية إنه صاحب التأثير الأكبر في إطلاق الحرب الأوكرانية سيرجي ناريشكين، رئيس جهاز المخابرات الخارجية الروسية، وهو الآخر خدم في القرن الماضي بجهاز KGB ليتعرف على بوتين في تسعينيات القرن الماضي، وذلك خلال عملهما في بلدية سان بطرسبرغ. يعتبر سيرجي من أشد الموالين لبوتين داخل الكرملين، إذ تقلد عدة مناصب، منها نائب رئيس التنمية الاقتصادية ورئيس الإدارة الرئيسية لميدفيديف، كما شغل بالسابق منصب رئيس مجلس الدوما. ويعرف هو الآخر بأن أفكاره من الأكثر تشدداً اتجاه الغرب. ألكسندر بورتينيكوف خدم مثل باتروشيف ونارشكين في جهاز KGB السوفيتي، وتعرف على بوتين أيضاً في سبعينيات القرن الماضي، لكنه يوصف بالأقل تأثيراً على بوتين داخل الدائرة الضيقة، إلا أنه يشغل منصباً هاماً للغاية داخل الكرملين، حيث يترأس جهاز الأمن الاتحادي الروسي، وهو الجهاز المسؤول عن الأمن الداخلي والاستخبارات. وببساطة أكثر، فإنه الجهاز المسؤول على الحفاظ على سيطرة بوتين داخل روسيا، إذ يوظف الجهاز مئات الآلاف من الأشخاص داخل البلاد بهدف حماية الحدود ومكافحة التجسس والمراقبة الإلكترونية، كما يلعب دورا رئيسيا في قمع المعارضة السياسية. سيرجي لافروف ليس من الأصدقاء القدامى لبوتين، وفي ذات الوقت لا يعود لأي خلفية أمنية، ومع ذلك فهو قرب بوتين منذ ما يقارب العقدين من الزمن، وذلك بشغله منصب وزير الخارجية الروسية منذ عام 2004. يوصف لافروف بأنه من أكثر الدبلوماسيين الروس خبرة،
ويلقى احتراما كبيرا من بوتين لنجاحاته المتواصلة، ما جعله يدخل دائرته الخاصة على الرغم من غياب الصداقة بينهم. حيث تقول التقارير الروسية إن لافروف كسب احترام بوتين بفضل احترافيته وعمله الجاد، بالإضافة لعدم ارتكابه أي أخطاء خلال مسيرته المهنية. سيرجي شويغو. أخيرا وليس آخرا، يأتي الرجل الذي أعاد هيبة الجيش الروسي، هو وزير الدفاع الروسي سيرجي شويغو، والذي بدوره لا يعود لأي خلفية أمنية أو عسكرية، فهو في الواقع مهندس مدني، لكنه نجح بخطف أنظار بوتين الذي عينه في النهاية وزيرا للدفاع، ونجح خلال سنوات قصيرة من إعادة هيكلة الجيش الروسي وإطلاق حروب وتدخلات كبرى. وللمزيد عن شويغو يمكنك متابعة تقرير سابق كانت قد أنتجته ستيب نيوز قبل مدة. 5 رجال يحيطون بالرئيس الروسي فلاديمير بوتين قادرون على تغيير المعادلة وإطلاق حروب عنيفة، وفي ذات الوقت وضع الاستراتيجيات والخطط لتكون في النهاية مجموعة سيلوفيكي الوفية لفلاديمير.